الخناق يضيق على طال عمر، الخناق يضيق على طال عمر. قلت لك من عدة أيام أن الخناق بيضيق على ابن سلمان، والحلم بالعيلة السليمانية بدل العيلة السعودية يترنح بشدة. تهديدات ترامب الأخيرة بخصوص موضوع خاشقجي تختلف عن سابقيها. تهزقنا تسخر مننا ماشي، تاخد جزية آمين، احنا حاضرين، إنما تقرب من العرش ده حقي وحق أولادي وأحفادي من بعدي. لسان ابن سلمان. ليست أول مرة يوجه فيها ترامب خطابا لاذعا للسعودية، ولكن اقتراب الخطر من مستقبل محمد بن سلمان شخصيا جعل السعودية ترد اليوم لأول مرة رد رسمي وشبه رسمي في آن واحد بعد صمت دام لأكثر من 14 يوم منذ اختفاء خاشقجي عشية دخول القنصلية السعودية باسطنبول. السعودية النهاردة بتهدد أمريكا بكل وضوح بسلاح البترول. الرد الرسمي جاء من مصدر مسؤول بوزارة الخارجية، مش من وزير الخارجية عادل الجبير اللي ما فتحش بقه من 14 يوم ولا ظهر ولا راح الحمام حتى، لا في الموضوع ده ولا غيره. سره باتع الحقيقة عمود الخيمة، دخل عليهم في الMBC يعرض لهم من أول 10 دقايق في أول حلقة، وادي سلمان لا هو العزم مش عارف يجيب التاني، والجبير اللي قال لك يتمتع بالفصاحة واكل سد الحنك، قال لك عنده ثبات انفعالي. عجبتني قوي. الخارجيه قالت لك اي اجراء هيقابله اجراء اكبر، وان اقتصادنا مش هيتاثر الا وهيتاثر معانا الاقتصاد العالمي، الاقتصاد الامريكي بين قوسين. الرد شبه الرسمي، واللي ما ينفعش يجي في الرد الرسمي ما ينفعش يجي على لسان ابن سلمان، فجه عن طريق تركي الدخيل. تركي الدخيل رئيس قناه العربيه والمقرب جدا من ولي العهد، واللي أجرى معاه حوار مؤخرا. قال الدخيل نصا: نتحدث عن 30 إجراء سعودي لفرض عقوبات على العالم. السيناريوهات كارثية للاقتصاد الأمريكي. الرياض عاصمة وقود العالم. مثلا لن ننتج ال7 مليون برميل اللي عايزهم ترامب. $80 للبرميل بتضايقك كترامب، هنوصله ل100 و$200، بل ربما ضعف الرقم 400. يمكن كمان نخلي سعر البرميل باليوان الصيني بدل الدولار الامريكي، وهنمشي في الحرام مع ايران. ايوه هنمشي في الحرام مع ايران. ايران اللي طول الوقت بنقول انها العدو، هنمشي معاها في الحرام وهتبقى اقرب من امريكا، والله قال كده. روسيا والصين جاهزين، وممكن تلاقوا قاعده روسيه في تبوك قريبا من المنطقه الساخنه، لبنان وسوريا واسرائيل وكده. كفايه؟ لا مش كفايه. هتعمل ايه طال عمرك؟ قال لك حماس وحزب الله لن يصبحوا اعداء. الارهابيين قال لك لا، ما هم ما طلعوش ارهابيين، خلاص طلعوا كويسين. حماس والحزب الله واحتمال الاخوان يطلعوا كويسين. مش هنشتري منكم سلاح. خفتوا ولا لسه؟ ما خفتوش؟ طب هنصفي استثماراتنا في امريكا اللي ب$800 مليار. ده غيض من فيض. دي بعض الحاجات من 30 حاجة هتنفذها السعودية فورا من غير ما يغمض ليها جفن، على حد تعبير تركي الدخيل لسان ابن سلمان، واللي لخص مقالة التهديد بعنوان ان العقوبات الامريكية على الرياض تعني ان واشنطن تطعن نفسها. لو حاولتوا تدخلوا محمد بن سلمان في الاتهام هنولع في الدنيا. المجرم يعترف ضمنا بجريمته ولن يتوانى عن اللعب بأي ورقة لإنقاذ عرشه. ابن سلمان قالها بوضوح: بيني وبين العرش الموت، لكنكم قوم تستهونون. You're 32 years old. You could rule this country for the next 50 years. الأعمار بيد الله. لا. Only God knows how long one will live, if one would live 50 years or not. But if things go their normal ways, then that's to be expected. Can anything stop you? الموت فقط. Only death. ولي العهد طال عمره لم يفاجئنا، فكل من على شاكلته أكدوا إنهم هيهدوا الملعب لو حد قرب من الكرسي بتاعهم، هيهدوا الملعب والمعبد. قالها السيسي برضه لو هتفتكروا. الوضع مختلف تماما الآن عن حصار قطر اللي قدروا يخلوا جزر المالديف وجزيرة موريشيوس يعلنوا يومها تضامنهم. لا طريق أمام ابن سلمان إلا التهديد بورقته الوحيدة، البترول، خصوصا في ظل تأخر الأصدقاء عن المساندة العلنية. الإمارات لم تتحدث هي والبحرين والأردن ومصر إلا النهاردة تحت تهديد ووعيد، والحرير اتكلم تحت سيف الديوان الملكي، والملك سلمان
بيتكلم أردوغان من ساعة، في حين ان محمد بن سلمان كما توقعنا يتدثر بالجنون ويستحضر نيرون وبيتخن صوته ويقولها هدها على دماغكم. وهكذا دائما ما تأتي نهايات الأحلام الوردية على يد العيال، خصوصا لما يكونوا سفاحين. الله غالب. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: سبسكرايب، لايك، كومنت، فيفورت